السلام عليكم اخواتي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال وصحه جيده ان شاء الله. اليوم بغيت نقدم لكم واحد الطبق اللي غني ومعروف، طبق مغربي اللي هو بسطيله ديال الدجاج. اللي كتخدم في المناسبات. كنتمنى من الله انكم ما تحرقوش المراحل وتبقاو معايا باش تستافدوا من هذا الفيديو مزيان. كنعرف كل سيدة عندها الطريقة ديالها، وانا اليوم جبت لكم طريقتي الخاصة اللي ما كنستغناش عليها ودائما كنخدم بها في المناسبات. في اي حاجة يعني كنخدم بهذه الطريقة وكتنجح ليا دائما. كنظن ان اللي كنقول لكم ان اللي غادي يذوق عندكم هاد البسطيله ان شاء الله اكيد غادي يتبهر بالمذاق ديالها وغادي يسولكم على المقادير. فخليكم معايا باش تستافدوا، وحتى المبتدئات كنقول لهم يعني مرحبا بكم عندي في القناه، وخليكم باش تستافدوا معايا في هذا الفيديو ودوزوا معايا باش تعرفوا الطريقه. انا هنا كذلك وريتكم حتى الطريقه ديال الكوباج ديال البسطيله. كاينين الاغلبيه ديال الناس اللي ما كيعرفوش يكوبيو، انا جبت لكم هاد الطريقه واضحه، وخليكم معايا حبيباتي ودوزوا معايا الطريقه. ونبداو على بركه الله. انا خديت البصله اللي نقيتها وغسلتها مزيان، دابا غادي ندوز باش نطحنها. انا هنا عندي كوموند فيه 10 ديال البساطل. غادي نخدمها نقطعها في هذا الروبو. بالنسبه للاخر وغنوريكم المقادير ديال بسطيله وحده باش تجيكم، باش نعطيكم المقادير مضبوطين. انا هنا كنطحنها في هذا الروبو باش كيسهل عليا الخدمه. غنكمل هاد البصله اللي عندي كامله وغندوز معكم باش ندير التوابل ديالها. بالنسبه للتقطاع كيف كتشوفوها هي على هذا الشكل، يعني ما رقيقه، ما خصها تكون رقيقه شويه وما تكونش مطحونه بزاف. المهم غنستمر على هذه الطريقه. هنا من بعد ما كملت ديك الكميه اللي عندي كامله طحنتها، كيف كتشوفوا انا خديت طنجره كبيره هي اللي درت فيها هاد البصله. ضفت عليها المعدنوس اللي كذلك حتى هو قطعته رقيق مزيان. ودابا غادي ندوز باش ندير التوابل. بالنسبه للتوابل راها موجوده في البيت، يعني ما كنطلبوش، ما كنديرش فيها انا شي توابل اللي كتكون مغايره ولا. المهم كندير فيها السكنجبير، ندير فيها كذلك الخرقوم كعبه اللي هو الكركم. غنضيف عليه كذلك الابزار، مقادير ديال تقريبا 2 المعالق ونص حتى 3. رشه شويه الملح والزيت النباتي. كنضيف عليه كذلك السمن الحار، السمن طبيعي ديال الدار اللي مخدوم. وغادي نرد الطنجره ديالي باش طيب. بالنسبه للتوابل الاخرى الزعفران شعره والقرفه كنخليهم حتى الاخر، حتى كتبدا تعلك ليا ديك البصله كتنشف، وعاد كنضيف عليها هذيك التوابل الاخرى. دابا غنرد الطنجره ديالي باش طيب ونضيف عليها الدجاج. كيف كتشوفوا انا شعلت على الطنجره ديالي، ديك العطريه راها تخلطات ليا مع البصله. دابا فغيجي الضوء ديال الدجاج. بالنسبه للدجاج انا كنرميه بلا، كنحيد له هذيك الجلده ديالو. اولا ملي تكومونديو عند مول الدجاج تقولوا له يحيد لكم ديك الجلده لحقاش ما كتنفعش في البسطيله، يعني كتحيد. وكنبغيو حتى ديك اللحيمه كنبغيوها تشرب ديك العطريه مزيان. المهم انا غادا نخليه هنايا. غنغطي الطنجره وغنخليه حتى يطيب الدجاج ونرجع معكم. كيف كتشوفوا هنا البنات الدجاج ديالي ها هو راه طاب، يعني العافيه راها مهيله، طاب غير في العافيه ناقصه. دابا غادي ندوز باش نحيدو من الطنجره. كنحاول نصفيه من ديك البصله ديالو مزيان ما نهزهاش، وغادي نحيدو كامل. من بعد غنخلي الطنجره يعني حتى تنشف ليا من الدغميره، تنشف مزيان عاد نكمل ليها الطريقه الاخرى. كيف كتشوفوا معايا انا راه هنايا البصله راني ما درتش فيها لا ما لا والو، راه هاد الماء غير ديال البصله اللي كيطيب فيه الدجاج.
يعني العافيه فاش نقصتها مزيان طلقت لينا هاد الماء بحال هكا. يعني البسطيله راه ما ديروش فيها حتى شويه ديال الماء، ما ديروش. المهم انا غنستمر مع الدجاج كامل نحيدو ونخلي الطنجره ديالي حتى تنشف، وعاد نزيد عليها التوابل الاخرين. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا راه الطنجره بدات كتنشف، راه غاده. يعني جهدت هنا جهدت العافيه وخليتها تتنشف مزيان. دابا غادي ندوز باش نلوح عليها القرفه والزعفران، يعني كنخليهم هادو هما المرحله الاخيره. من بعد غنخليها تزيد تنشف مزيان باش غادي نضيف عليها كذلك شويه ديال السنيده اولا العسل، يعني اللي كيتواجد عندكم في البيت. حيت البسطيله حلوه كنبغيها انا تكون معسله، الدغميره ديالها تكون كنقادو لها الذوق شويه، يعني ما مالحه ما حلوه، كتكون مهرسه بالحلاوه. ودابا غنخليها دابا كي قلت لكم تجي تنشف شويه، وعاد نزيد عليها داك العسل اولا السكر سنيده اللي كيتواجد. هنا البنات انا خدمت هنا عندي هنا 10 ديال البساطل اللي غادا ندير. بالنسبه لهاد 10 ديال البساطل درت عليهم 20 كيلو ديال البصله و40 كيلو ديال الدجاج، حيت كل بسطيله وحده كندير فيها انا 2 كيلو ديال البصله و4 كيلو ديال الدجاج و6 البيضات وكيلو الا ربع ديال اللوز. هذه في البسطيله الوحده، يعني حفظوها باش تجيكم سهله. ولا بغيتوا تدوبلوا ولا عندكم شي مناسبه راكم غدوبلوا هاد المكونات، يعني وسيروا على الطريقه اللي درت انا يا البنات وغادا تنجح معكم ان شاء الله. هنا كيف كتشوفوا البصله هي تحمرات مزيان ونشفات. دابا يجي الدور ديال البيض باش نلوحوا فيها. هنا انا فقست البيض على حساب داك على حساب ديك 10 البيضات 10 البساط اللي قلت لكم، وغادي نضيفوا ليها وغنستمر في التحرك. هي حاجه البنات ملي تكونوا كتحركوا الطنجره ديالكم دايرين فيها البيض، يعني ما تحبسوش يديكم نهائيا من التحرك. يعني راه الا نسيتو غير شويه ولا هذه راه كتلصق الطنجره، يعني في هذه المرحله خاص ضروري يديكم ما تحبسش. صافي سينشف لكم هذيك البيض مع الدغميره صافي كطفي عليها. المهم البنات الدغميره من بعد ما نشفتها خليناها شي شويه كتسقطر، ودابا غادي نكملوا الخدمه. كيف كتشوفوها هي تنقات من داك العظيمات اللي كيبقاو فيها، الا بقات شي حاجه كنعاودوا نقيوها. ودابا غادي نضيف عليها الدجاج اللي حيدته ونقيته. الدجاج كيف كتشوفوا حتى هو درت له على هذا الشكل، حيدته العظيمات ديالو، حيدته لا كاين داك العريقات لا كاينه شي حاجه كنصفيوه مزيان. ودابا غادي ندوز باش نخلطهم. انا في الدغميره ضروري باش كنخلط الدجاج مع الدغميره باش كتجي زوينه. نعاود نذكركم كي قلت لكم البسطيله وحده كنحتاج فيها 2 كيلو ديال البصله، 4 كيلو ديال الدجاج، 6 البيضات، كيلو الا ربع ديال اللوز. هذه بسطيله في الوحده. دابا غنخلط هاد الشي مزيان، هاد الدغميره مع الدجاج، وغادي ندوز باش نوجد كذلك اللوز راه هو مدخله دابا للفران كيتحمر. غادي ندوز باش نطحنو ونعطرو. هنا كذلك اللوز ها هو وجدته من بعد ما حمرته، طحنته مع سكر كلاص، سكر على حسب الذوق. دابا غادي نضيف عليه القرفه، غنضيف عليه شويه ديال الزهر، وغادي نخلطو مزيان. نحاولوا نحكو هذيك القرفه مع اللوز والزهر باش تدخل مزيان.
دابا غتبقى المرحله الاخيره هي المرحله ديال الطويان. نوريكم حتى الطويان كيفاش كندير نطويها. المهم هنا وجدت كلشي، ذوبت الزبده حتى هي، الزبده ذوبتها. دابا غادي ندوز باش نطويها معكم. انا غناخذ الصينيه اللي غادي نطوي فيها، كندهنها بالزبده. ندهنوها مزيان باش متلصقش لينا الورقه. نفرش ليها الورقه لتحت. نحاولوا ملي نديروها ما نخليوهاش مكمشه، نطلقوها. غندير 3 وغندير وحده الوسط. دابا غادي نحط الحشوه ديالي. نقادوها في الجوانب مزيان. كندير ورقه بيناتهم باش نفرق ما بين اللوز والدغميره. وغادي نحط اللوز. كندير كيلو الا روب تقريبا بحال هكاك 700 الكيلو الا روب ديال هي هذيك 700. كنرش شويه بالزبده داك اللوز باش يتشرب ليا الزبده. ودابا غادي نبدا نطوي. كنرجع الورقه وكنرشها بالزبده باش ما تبقاش ناشفه. قلت لكم دائما ما بين الورقه والورقه كنرشوا بالزبده وكندور عليها الورقه الوجه ديالها. هنا في هذه المرحله كنقاد بها الجوانب ديالها مزيان. كناخذ البيض كندهن ليها الوجه ديالها باش منين نحط الورقه الفوقانيه كتكولا ما يعني ملي كندخلها للفران ما كتحلش لينا، ما كتطلعش. كنحطوا الورقه الفوقانيه على هذا الشكل، نحاولوا ندخلوها من الجناب وكنعاود نرش ليها الوجه ديالها بالزبده. وهذه هي الطريقه ديال الطويان ديالها. دابا غادي نستمر باش نكمل نطوي البساط الكاملين اللي عندي.
وغادي ندخلها الفران على درجه الحراره 180 درجه.